السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت مستني كده اهدى يومين بعد ماتش الزمالك وبتروجيت الاخير. طبعا هو زي ما شفنا كده استمرار للاداء السيء اللي هو بقاله حوالي 3 4 ماتشات. كان ماتش فاركو، ماتش الاسماعيلي، وماتش بتروجيت الاخير. شفنا اداء اكتر من سيء للاسف. غيرنا مدرب، ولكن طبعا بيسيرو مش هو، يعني مش عايزين نقول هو السبب في اللي احنا فيه ده دلوقتي خالص، بالعكس. ولا جروس هو كان السبب. طبعا السبب واضح وصريح، هو الاداره. للاسف الاداره هي اللي وصلتنا للمرحله اللي احنا فيها دلوقتي. للاسف صفقات قليله، مش عايزين نقول ان هي صفقات قويه، ولكن هي صفقات متوسطه. قدرت ان هي عن طريق ميدو ان هي تجيب اللعيبه دي. ميدو كان سبب رئيسي طبعا، ويشكر جدا على اللعيبه اللي جابها، فهو جابها في ظل المتاح بالنسبه له، في ظل الامكانيات اللي كانت في ايده. قدر يوفر اللعيبه اللي موجوده دلوقتي، وقدر يوفر بيسيرو بسعر كويس. بيسيرو كان المفروض ان هو بياخد حوالي 110 او 120 الف دولار، دلوقتي بيسيرو بياخد 70 الف، فدي حاجه كويسه تحسب لميدو طبعا، وانجاز كبير. ولكن الاداره ما كانش عندها اكتر من كده، رغم الوعود اللي عملتها الاداره وقالت احنا هنعمل وهنعمل، ولكن ما شفناش اي حاجه من الكلام ده خالص. بيسيرو ادى مباراه الى حد ما متوسطه، بشوف ان هي افضل شويه نسبيا من مباراه الاسماعيلي وفاركو، ولكن برضو مش هو ده اداء نادي الزمالك اللي احنا منتظرينه خالص. اداء للاسف سيء. شفنا بتروجيت فريق محترم، فريق كويس، يمكن ما راحش للجون كتير، ولكن كان ند لنادي الزمالك. وصل للجون مره او مرتين حاجه زي كده. الزمالك افضل لان الزمالك وصل للجون كتير، ولكن كان في ضياع للفرص بطريقه غريبه، وكان في حاجات اخطاء تحكيميه برضو حصلت. ونقطه التحكيم دي برضو بصراحه ما ينفعش نعديها، لان الموضوع زاد قوي. يعني كل مباراه سواء في الاهلي او للزمالك او في الدوري بشكل عام بنشوف اداء سيء جدا للتحكيم. الزمالك وحش وكل حاجه واداؤه وحش، وانا بشوف ان هو يستاهل ان هو يتعادل، ما يكسبش الماتش ده. بس التحكيم يا جماعه صعب قوي. يعني انا مش هقول لك على كور كتير، انا في كوره بس يعني لفتت انتباهي، كوره سيف الجزيري اللي الراجل كوره في استحواذه كامل الاستحواذ، والراجل ما لمسش الكوره خالص، الراجل المدافع، ودهس وش رجل الجزيري في كوره غريبه قوي. ان الفار حتى ما يستدعيش الحكم ان هو يجي يشوفها، والحكم يبقى في الاخر ليه الراي الاول والاخير. يا جماعه هو الزمالك مش ناقص، يعني هو الزمالك وحش، بس في ماتشات كتير قوي سواء الاهلي او الزمالك بيكسبوها بضربه جزاء، او بيكسبوها بكره ثابته، او او بطرد كان مستحق للفريق الثاني. فاحنا بنشوف الحاجات دي بصراحه لازم نقف عندها ولازم نتكلم. الواحد ما بيبقاش عايز يتكلم على التحكيم خالص، ولكن من اول الموسم ده حاجه غريبه قوي ان احنا بنتكلم على التحكيم كل مباراه سواء للاهلي او الزمالك. الاهلي يمكن ما بيجيش عليه قوي التحكيم، انا ما اعرفش، هو ممكن يكون بيعملوا حساب شويه للاهلي، في حته خوف شويه من الاهلي. الحكام زي ما قلنا قبل كده بتخاف تيجي على الاهلي، لا الماتش الجاي اتوقف ولا اتوقف بقيه الموسم ما حكمش، وده بيحصل بالفعل. يعني الحكم لو جه شويه على الاهلي او حصل حاجه ضد الاهلي او الاهلي اشتكى، بنشوف ان الحكم ده ما بيحكمش تاني تقريبا لمده مثلا 5 6 7 ماتشات، او دور كامل او سنه كامله ما بنشوفوش تاني، وما بنشوفوش تاني اصلا في ماتشات الاهلي. فهو الحكام ليهم عذرهم في الحته دي، بيخافوا. ولكن انت دلوقتي بتحكم ماتش الزمالك في لقطه غريبه قوي لسيف الجزيري. يا جماعه الكره ضربه جزاء صريحه ما فيهاش كلام. مش عايزين نقف كتير عند التحكيم لان فعلا الزمالك ما يستحقش المكسب، ولكن برضه لازم نتكلم عشان التحكيم. احنا عايزين التحكيم يبقى احسن من كده يا جماعه، لان ده عنصر من عناصر اللعب. زي ما بقول مش عايزين نقف عند نقطه التحكيم كتير، لان طبعا الزمالك احنا شايفين ان هو لا يستحق، ودي حقيقه. احنا كجمهور لينا نظره وعارفين ان الزمالك سيء جدا وما يستحقش يكسب. احنا بنقول ناخد حقنا في التحكيم، بس الاداء مش ده طموحنا ولا طموح نادي الزمالك. وحتى لو كنا كسبنا المباراه دي سواء بضربه الجزاء او بغيره، صعب جدا تكمل الموسم بالشكل ده وبالاداء ده، خصوصا ان انت عندك مباريات قويه جدا الفتره الجايه. عندك مباراه الاهلي، مباراه الاهلي دي يا جماعه انا بشوف ان هي مباراه هتغير مجرى الدوري نهائي. الزمالك لو خسر خلاص نهائي، الزمالك بعيد عن المنافسه وبعيد حتى عن المركز الثاني. للاسف الزمالك هيبقى كل سنه مش قادر ياخد حتى المركز الثاني عشان يلعب تشامبيونز ليج. للاسف الزمالك كل موسم نفس المعاناه، بنيجي في الماتشات البسيطه دي او الماتشات الضعيفه بنقعد نتعادل وبنخسر. مش عايزين نعلق كل حاجه على اسباب خارجيه. الزمالك وحش، اداره الزمالك فاشله، وهي السبب في اللي احنا وصلنا له دلوقتي.
الزمالك دلوقتي بيحاول مع ميدو مع الناس اللجنه المتعينه، ولكن طبعا مش هنقدر نكمل بالشكل ده يا جماعه ولا ناخد بطوله بالمنظر ده، بمنظر الاداره ده، بسيره. اكيد هيبقى ليه طلبات، هيبقى عايز استقرار، عايز تجديد للاعبين اللي موجودين. للاسف برضو الاداره فاشله، مش هتقدر تعمل ده. للاسف احنا بشوف ان احنا من سيء لاسوء، كل مدى بنشوف السوء، والكات الوعود اللي كانت بتقولها مجلس الاداره قبل كده احنا مش شايفين منها اي حاجه خالص. فللاسف يا جماعه احنا رايحين بالشكل ده لطريق وحش قوي، الا اذا الناس تكاتفت والاداره دي بدات تحسن من نفسها، وبدات تجدد للعيبه، وبدات تعمل استقرار للنادي، وبدا النادي يمشي في الطريق الصح. ممكن يبقى في امل بعد ماتش الاهلي، لان زي ما قلت لك كده ان مباراه الاهلي هتبقى سلاح ذو حدين، وهتغير مجرى الدوري خالص، وهتغير مجرى الزمالك خالص. لو الزمالك طبعا كسب، ودي في الكوره طبعا كل المتوقع دلوقتي ان طبعا الاهلي هيكسب، يعني على الورق وتوقعات الناس كلها، واللي بنشوفه في اخر مباريات للاهلي وللزمالك الاهلي افضل بكتير. فعلى الورق الاهلي افضل، عنده استقرار اكتر، عنده تشكيله افضل، عنده كواليتي اعلى، لعيبه اعلى، عنده في ناس حتى لو رجعت المباراه دي ناس مؤثرين زي الراجل اشرف داري المدافع، زي اشرف بن شرقي لو خد جزء من المباراه، زي استمرار اداء رائع لامام عاشور طبعا الفتره الاخيره، وعلى مستوى التهديف والاسيست. بشوف ان الاهلي طبعا عنده استقرار اكتر في الملعب. ولكن احنا اتعودنا دايما ان مباراه القمه ملهاش مقاييس، وغالبا لما الزمالك بيبقى في الحاله السيئه دي الاهلي بيجي له حاله من الارتياح شويه، فبنلاقي ان الاهلي بينزل كسبان المباراه. وده حصل في ماتش السوبر الافريقي اللي فات. كله قبل الماتش كان بيتوقع ان الاهلي هيفوز وهيكسب مستريح جدا، وممكن يكسب نتيجه عاليه كمان. شفنا في الملعب الاهلي ما كانش تقريبا موجود في الملعب خالص. نفس الكلام المباراه دي، ولكن لازم الزمالك يكون عنده نفس الروح اللي كانت موجوده في ماتش السوبر الافريقي. لان احنا شفنا ماتش السوبر الافريقي الزمالك كان مستحوذ على الكوره، كان اداء، كان اللعيبه مموته نفسها حرفيا في المباراه. اللعيبه اتاخرت بهدف ورجعت اتعادلت وكسبوا ضربات جزاء. بشوف ان الزمالك كان عنده روح قويه جدا رغم كان قله الامكانيات او قله السكواد بالمقارنه مع الاهلي. الزمالك كان افضل في الملعب وفاز في المباراه. ولكن ده طبعا لازم يكون نفس الروح موجوده في ماتش الاهلي اللي جاي. ولكن انا ما اعتقدش الاهلي هيلعب بالسوء اللي كان موجود فيه في ماتش السوبر. الاهلي عنده طموح اعلى دلوقتي، عنده طموح للدوري انه لازم يفرق عن الزمالك، وعارف الزمالك لو رجع الموضوع هيبقى صعب. ومحدش يقول لي طبعا انت ليه ما بتقولش بيراميدز، ان بيراميدز هو المنافس مع الاهلي دلوقتي وكده. طبعا ده اللي على الورق دلوقتي، بس الاهلي عارف ومتاكد ان الزمالك لو هو اللي في المنافسه مكان بيراميدز الموضوع هيبقى مختلف خالص. ياما شفنا الاهلي وبيراميدز السنين اللي فاتت في منافسه على الدوري، وفي الاخر الاهلي بيحسمها، حتى لو الاهلي بيبقى متاخر وبيبقى بعيد جدا وفرق نقط كبيره بيرجع وبيكسب وبياخد الدوري على بيراميدز. ولكن لو الزمالك اللي في المنافسه مع الاهلي الموضوع بيبقى مختلف. فالاهلي اكيد هيبقى عايز يفرق عن الزمالك، ومباراه زي دي اكبر فرصه للاهلي انه يفرق عن الزمالك. لو هو دلوقتي بتتكلم في فرق 5 نقط ما بين الاهلي والزمالك، ليه ما يبقوش 8؟ لو الاهلي كسب فالموضوع هيبقى بعيد خالص، والاهلي هيبقى تقريبا هيبقى خلاص يعتبر في الصداره يعني. بيراميدز مقدور عليه الدور الثاني، حاجات كتير بنشوفها بتحصل يعني، والاهلي في الاخر بياخد الدوري. ولكن احنا بنتكلم على الزمالك دلوقتي، ان الزمالك طبعا هيبقى بعيد، مش هياخد مركز ثاني، مش هيلعب تشامبيونز ليج. نقطة أخيرة عايز أتكلم فيها هي نقطة كابتن أمير عزمي مجاهد. كلنا اتفرجنا على حلقة أمير عزمي مجاهد امبارح وشفنا كلامه، وشفنا قد إيه مجلس الإدارة سيء جدا وفاشل، وإن الزمالك كله مشاكل، واللي بيحصل من مجلس الإدارة واللي بيحصل من شيكابالا واللي بيحصل من اللعيبة والراجل اللي موجود في الإدارة وبينزل التدريب ويروح يقول الكلام والليلة دي كلها. طب كابتن امير عزمي مجاهد حضرتك ليه طلعت اتكلمت في الكلام ده دلوقتي بعد ما مشيت؟ ليه وانت شايف الكلام ده كله جوه نادي الزمالك اثناء ما كنت مستمر الشهرين اللي فاتوا دول ما طلعتش اعتذرت يا جماعه لا انا مش عايز اكمل في الاجواء دي؟ ليه استنيت لحد بعد ما مشوك عشان تطلع تتكلم؟ كلنا احنا مش مستنيين حضرتك تيجي تقول لنا ان الزمالك عنده مشاكل اداريه، مش مستنيين ان انت تقول لنا ان الزمالك عنده مجلس اداره فاشل. كل ده احنا عارفينه كجمهور زمالك. لكن انت واجبك كابن من ابناء نادي الزمالك ما تطلعش تنشر الغسيل بتاعك في الاعلام او على صفحتك او ايا كان.
كل جمهور الزمالك عارف اللي انت بتقوله ده، مش مستنيين انت تقوله لنا، ولكن انت كابن من ابناء نادي الزمالك ما ينفعش تطلع تتكلم وتقول الكلام ده. خلاص انت راجل مشيت، شكرا يا جماعه، السلام عليكم. وانت جوه النادي ما بتتكلمش، اول ما بتطلع بره بتقول كل حاجه. والكلام ده يا جماعه مش عند امير عزمي مجاهد بس، نلاحظ الكلام ده كتير قوي عند ابناء نادي الزمالك او كتير من ابناء نادي الزمالك. بنشوف ناس كتير قوي بتمشي في النادي الاهلي ما حدش بيطلع يقول الكلام ده. كابتن سيد عبد الحفيظ مشي من النادي الاهلي وكان افضل واحد في المكان ده، ما طلعش يتكلم. كابتن خالد بيبو جه بعديه ما طلعش يتكلم. اشمعنى دلوقتي؟ وكان في مشاكل، يعني ما فيش نادي ما فيهوش مشاكل، ولكن مش هيطلع يقول انتوا مشيتوني ليه ويطلع بقى كل الغسيل بتاعه على الشاشه. ما بيطلعش يقول كده. ودي حاجه للاسف بنشوفها موجوده في نادي الزمالك كتير عند ابناء نادي الزمالك. للاسف دي موجوده دايما، بنشوفها في ناس كتير قوي من ابناء نادي الزمالك. كله بيبص لمصلحته بس، طول ما هو موجود جوه ما بيتكلمش وما بيفتحش بقه. اول ما بيخرج بره النادي بيبتدي يتكلم ويطلع بقى عيوب النادي كلها، اللي ان احنا كجمهور احنا عارفينها. يعني احنا عارفين المشاكل وعارفين المشاكل الاداريه اللي على مر التاريخ في نادي الزمالك، هي مش حاجه جديده علينا خالص، بالعكس احنا متعودين على كده من زمان. وللاسف شكلنا مكملين في الموضوع ده، لان كنا متوسمين في الاداره دي ان الاداره تبقى كويسه والاداره تعمل استقرار، الاداره ما يبقاش عندها انقسامات جوه الاداره نفسها. ولكن ده اللي شفناه برده موجود لحد دلوقتي في مجلس اداره نادي الزمالك، وشكل ده اللي مكتوب علينا طول عمرنا. وزي ما بقول بنتمنى ان هم يفوقوا شويه ويشوفوا نادي الزمالك احسن من كده شويه، يحطوا مصلحه نادي الزمالك قدام مصلحتهم الشخصيه وقدام مصلحه اي حد. ده احنا في اقل حاجه كنا بنشوف حتى في جائزه احسن لعيب المباراه اللي فاتت كانت بنتايج. المذيع الداخلي اعلن ان بنتايج. شفنا حاجه غريبه جدا ان اللعيب بتاع بتروجيت بياخد احسن لعيب في المباراه، حاجه ملهاش لازمه ملهاش قيمه، ولكن برضو غريبه شويه. فين مجلس اداره من الكلام ده يا جماعه؟ فين مجلس اداره يطلع يتكلم يقول فين حقوق الزمالك؟ للاسف مفيش. نايمين، بيفكروا في ايه، بيعملوا ايه، بيخططوا لايه، احنا مش عارفين. بنتمنى التوفيق لنادي الزمالك الفتره الجايه، ونتمنى التوفيق للاعبين وللبيسيرو. وزي ما بقول لازم المسانده لبيسيرو. بيسيرو لسه في البدايه واكيد محتاج وقت، ومعاه لعيبه الى حد ما متوسطه، ولكن هيحارب بيهم بمعنى اصح. ونتمنى الافضل للزمالك، وربنا يستر ماتش الاهلي ان شاء الله.